الله سبحانه وتعالى تحس الطارميه 180. فضل الله بالخدمات مالتها، تحس اكو حياه. شنو الطارميه؟ اقسم لك بالله كانت بال6:30 تنتهي. باكر نعلي البنيان ونلقى الحزين خبر كان. باكر نعلي البنيان نلقى الحزن خبر كان. واطفالك بجنح الفرح، اطفالك بجنح الفرح، يا عراق باكر الطيب. وباكر يصير احلى الوكيد ان شاء الله. هاي الهموم اللي ادتك تجربه ومنها تعلمي. باكر بخيرك هالشعار يرتاح ويعوف التعب. باكر بخيرك كل شعاب يرتاح ويعوف.